بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أنت الله الملك الحق الذي لا إله إلا أنت أنت ربي وأنا عبدك عملت سوءا وظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا كلها فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب يا غفور يا شكور يا حليم يا كريم يا حكيم اللهم إني أحمدك وأنت للحمد أهل على ما خصصتني به من مواهب الرغائب وأوصلت إلي من فضائل الصناء وأوليتني به من إحسانك وأوليتني به من إحسانك وبوأتني به من مظنة الصدق وأنلتني به من مننك الواصلة إلي وأحسنت إلي من عندي فاعل البلية عني والتوفيق والتوفيق لي والإجابة لدعائي حين أناديك داعيا وأناجيك راغبا وأدعوك ضارعا مضارعا مصافيا وحين أرجوك راجيا فأجدك في المواطن كلها لي جارا حاضرا حافظا حفيا بارا رؤوفا وفي الأمور كلها لي ناصرا وناظرا وللخطايا والذنوب غافرا وللعيوب ساترا لم أعدم عني عونك وبرك وخيرك لي وإحسانك عني طرفة عين منذ أنزلتني دار الاختيار والفكر والاعتبار ولتنظر إلي فيما أقدم إليك لدار القرار فأنا عتيقك يا مولاي من جميع المضار والمضال والمصائب
والمعايب واللوازب واللوازم والنوائب والشدائد والهموم التي قد ساورتني فيها الغموم بمعاريد أصناف البلاء ودروب جهد القضاء وشماتة الأعداء لا أذكر منك إلا الجميل ولم أر منك إلا التفضيل خيرك لي شامل وصنعك لي كامل ولطفك لي كافل وفضلك علي متواتر ونعمك عندي متصلة وأياديك لدي متكاثرة لم تخفز جواري وصدقت رجائي وصاحبت أسفاري وأكرمت أحضاري وأشفيت أمراضي وعافيت أعضائي وأحسنت منقلبي ومثواي ولم تشمت بي أعدائي ورميت من رماني بسوء وكفيتني شر من عاداني فحمد لك واصب واصل وثنائي عليك متواتر دائم من الدهر إلى الدهر بألوان التسبيح وأنواع التقديس لك خالصا لذكرك ومرضيا لك بناصع التوحيد والتحميد وإخلاص التفريد وإمحاد القرب والتمجيد بطول التعبد والتعديد لم تعن في قدرتك ولم تشارك في إلهيتك ولم تعلم لك مائية ولا ماهية فتكون للأشياء المختلفة مجانسا ولم تعاين إذ حبست الأشياء على العزائم المختلفات ولا خرقت الأوهام حجب الغيوب ولا خرقت الأوهام حجب الغيوب إليك فاعتقد منك محدودا في عزمتك لا يبلغك بعد الهمم ولا ينالك غوص الفلن ولا ينتهي إليك نظر الناظرين في مجد جبروتك ارتفعت عن صفة المخلوقين صفات ذاتك وقدرتك وعلى عن ذكر الذاكرين كبرياء عزمتك فلا ينتقص ما أردت أن يزداد ولا يزداد ما أردت أن ينتقص
ولا ضد شهدك حين فطرت الخلق ولا ند حضرك حين البرأت النفوس كلت الألسن عن تفسير صفتك وانحسرت العقول عن كنه معرفتك وكيف يوصف عن كنه صفتك يا ربي وأنت الله الملك الجبار القدوس الذي لم تزل ولا تزال أزليا أبديا سرمديا دائما في حجب الغيوب وحدك لا شريك لك ليس فيها أحد غيرك ولم يكن لها إله سواك ولم يكن لهم إله ولم يكن لها إله سواك حارت في بحار ملكوتك عميقات مذاهب التفكير وتواضعت الملوك لهيبتك وعنت الوجوه بذلة الاستكانة لعزتك وانقاد كل شيء لعظمتك واستسلم كل شيء لقدرتك وخضعت لك الرقاب وكل دون ذلك تحبير اللغات وضل هنالك التدبير في تصاريف الصفات فمن تفكر في ذلك رجع طرفه إليه حسيرا وعقله مبهوتا وتفكره متحيرا أسيرا اللهم لك الحمد حمدا كثيرا دائما متواليا متواترا متقاربا متسعا مستوثقا يدوم ولا يبيد غير مفقود في الملكوت ولا مطموس في المعالم ولا منتقص في العرفان اللهم فلك الحمد على مكارمك التي لا تحصى في الليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر وفي البر والبحار والغدو والآصال والعشي والإبكار والظهيرة والأسحار وفي كل جزء من أجزاء الليل والنهار اللهم بتوفيقك قد أحضرتني النجاة وجعلتني منك في ولاية العصمة فلم أبرح منك في سبوغ نعمائك وتتابع آلائك محروسا لك في الرد والامتناع ومحفوظا لك في المنعة والدفاع عني ولم تكلفني
فوق طاقتي ولم ترضى عني إلا بطاعتي فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت لم تغب ولا تغيب عنك غائبة ولا تخفى عليك خافية ولن تضل عنك في ظلم الخفيات في ظلم الخفيات ضالة إنما أمرك إذا أردت شيئا أن تقول له كن فيكون اللهم إني أحمدك فلك الحمد مثل ما حمدت به نفسك وأضعاف ما حمدك به الحامدون ومجدك به الممجدون ووحدك به الموحدون وكبرك به المكبرون وهللك به المهللون وعظمك به المعظمون وسبحك به المسبحون وقدسك به المقدسون حتى يكون حمدي لك مني وحدي في كل طرفة عين أو أقل من ذلك مثل حمد جميع الحامدين وتوحيد أصناف الموحدين والمخلصين وتقديس أجناس العارفين وثناء جميع المهللين والمصلين والمسبحين ومثل ما أنت به رب عالم عارف وهو محمود ومحبوب ومحجوب من جميع خلقك كلهم من الحيوانات والجمادات والبرايا والأنام وأرغب إليك في بركة ما أنطقتني به من حمدك فما أيسر ما كلفتني به من حقك وأعظم ما وعدتني به على شكرك ابتدأتني بالنعم فضلا وطولا وأمرتني بالشكر حقا وعدلا ووعدتني عليه أضعافا مضاعفة ومزيدا وأعطيتني به من رزقك واسعا كثيرا وكبيرا واعتبارا واختيارا ورضا وسألتني منه شكرا يسيرا صغيرا إذ نجيتني وعافيتني به من جهد البلاء وسوء القضاء ولم تسلمني بسوء قضائك
وبلاك وجعلت ملبسي العافية وتوفيتني بالبسطة وأوليتني البسطة وأوليتني البسطة والرخاء وأكرمتني بالآلاء والنعماء وشرعت لي من الدين أيسر القول والفعل والعمل وسوغت لي أيسر القصد وضاعفت لي أشرف الفضل والمزيد مع ما وعدتني من المحجة الشريفة وبشرتني به من الدرجة الرفيعة واصطفيتني بنبيك أعظم الشان وجعلته أعظم النبيين دعوة وأرفعهم درجة وأفضلهم لنا شفاعة وأقربهم منزلة وأوضحهم حجة محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين اللهم اغفر لي ما يسعه إلا مغفرتك ولا يمحقه إلا عفوك ولا يكفره إلا تجاوزك وفضلك وهب لي في يومي هذا وليلتي هذه وشهري هذا وسنتي هذه يقينا صادقا يهون به علي مصائب الدنيا والآخرة وأحزانهما ويشوقني إليك ويرغبني فيما عندك المغفرة وبلغني الكرامة من عندك وأوزعني الشكر ما أنعمت به علي وارزقني وانصرني على الأعداء فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد المبدئ الرفيع البديع السميع العليم الذي ليس لأمرك مدفع ولا عن قضائك ممتنع وأشهد أنك أنت ربي ورب كل شيء فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة العلي الكبير المتعال اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد والشكر على نعمك وحسن عبادتك وأسألك من كل خير تعلم ولا أعلم وأعوذ بك من كل شر ما تعلم وأستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب وأعوذ بك من جور كل جائر
وبغي كل باغ وحسد كل حاسد ومكر كل ماكر وغدر كل غادر وكيد كل كائد وظلم كل ظالم وكذب كل كاذب وسحر كل ساحر وشماتة كل شامت وكشح كل كاشح بك أصول على الأعداء أصول على الأعداء وإياك أرجو ولاية الأحباء والأولياء والقرناء والقرباء فلك الحمد على ما لا أستطيع إحصاءه ولا تعدي ولا تعديده من عوائد فضلك وعوارف رزقك وألوان ما أوليتني به من أرفادك فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الفاشي في الخلق حمدك الباسط بالجود يدك لا تضاد في حكمك ولا تنازع في سلطانك تملك من الأنام ما تشاء ولا يملكون منك إلا ما تريد اللهم أنت الله المحسن المنعم المفضل القادر القاهر المقتدر القائم القدوس المقدس في نور القدس ترديت بالعز والعلاي وتأزرت بالعظمة والكبرياء وتغشيت بالنور والضياء وتجللت بالمهابة والبهاء اللهم لك المن القديم والفضل العظيم والعز الشامخ والملك البازخ والجود الواسع والقدرة الكاملة والحكمة البالغة فلك الحمد على ما جعلتني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وهو أفضل من بني آدم الذين كرمتهم وحملتهم في البر والبحر ورزقتهم من الطيبات وفضلتهم على كثير ممن خلقتهم تفضيا وخلقتني سميعا بصيرا صحيحا سبيا سالما معافا ولم تشغلني بنقصان في بدني ولا بآفة في جوارحي
ولم تمنعني كرامتك إياي وحسن صنيعتك عندي وفضل منايحك لدي ونعمائك علي أنت الله الذي أوسعت علي في الدنيا والآخرة رزقا واسعا وافيا وفضلتني على كثير من خلقك تفضيلا فجعلت لي سمعا يسمع آياتك وعقلا يفهم إيمانك وبصرا يرى قدرتك وفؤادا يعرف عظمتك ولسانا ينطق كلامك وقلبا يعتقد إيمانك وتوحيدك فإني بفضلك علي حامد وبتوفيقك إياك ذاكر ولك نفسي شاكرة وبحقك شاهدة فإنك حي قبل كل حي وحي بعد كل حي وحي بعد كل ميت وحي لم ترث الحياة من كل حي ولم تقطع خيرك عني في كل وقت ولم تقطع رجائي قط ولم تنزل بي عقوبات النقم ولم تمنع عني دقائق العصم ولم تغير علي وثائق النعم فلو لم أذكر من إحسانك علي إلا عفوك عني والتوفيق لي والاستجابة لدعائي حين رفعت صوتي بتوحيدك يا الله وتحميدك وتسبيحك وتمجيدك وتعظيمك وتكبيرك وتهليلك وإلا في تقدير وتهليلك وإلا في تقديرك خلقي حين صورتني فأحسنت صورتي وإلا في قسمة الأرزاق حين قدرتها لي لكان في ذلك ما يشغل شكري عن جهدي فكيف إذا فكرت في النعم العظام التي أتقلب فيها ولا أبلغ شكر شيء منها فلك الحمد على مكارمك التي لا تحصى عدد ما حفظه علمك وعدد ما وسعته رحمتك وعدد ما أحاطت به قدرتك وأضعاف ما تستوجبه من جميع خلقك اللهم فتمم
إحسانك إلي فيما بقي من عمري كما أحسنت إلي فيما مضى منه اللهم إني أسألك وأتوسل إليك بتوحيدك وتمجيدك وتحميدك وتهليلك وتكبيرك وكبريائك وكمالك وتعظيمك وتقديسك ونورك وجودك ورأفتك ورحمتك وعلوك ووقارك وعلمك ولقائك ومنك وبهائك وجمالك وجلالك وسلطانك وعظمتك وقوتك وقدرتك وإحسانك وامتنانك وعفوك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وسائر إخوانه من الأنبياء والمرسلين عليهم السلام وبعترته الطيبين الطاهرين ألا تحرمني رفدك وفضلك وجمالك وجلالك وفوائد كراماتك فإنه لا يعتريك لكثرة ما قد نشرت به من العطايا عوائق البخل فتقضي ولا تنقص جودك التقصير في شكر نعمتك ولا ينفد خزائنك مواهبك المتسعة ولا تؤثر في جودك العظيم منحك الفائقة الجميلة الجليلة ولا تخاف ضيم إملاق فتقضي ولا يلحقك خوف عدم فينقص من جودك فيض فضلك يا رب جبرائيل يا رب ميكائيل يا رب إسرافيل يا رب عزرائيل يا رب محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مددي اللهم ارزقني قلبا خاشعا خاضعا ضارعا حاضرا وبدنا صابرا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وحامدا وعينا باكية ورزقا حلالا ورزقا حلالا واسعا وعلما نافعا وولدا صالحا وسنا طويلا وامرأة مؤمنة صالحة وتوبة مقبولة ولا تؤمني مكرك
ولا تنسني ذكرك ولا تكشف عني سترك ولا تقنطني من رحمتك ولا تباعدني منك نفك وجبارك وأعذني من سخطك وغضبك ولا تؤيسني من رحمتك وروحك وكل أنيسا من كل روعة ووحشة وجليسا في كل وحدة وغربة وعصمني من كل هلكة ونجني من كل بلية وآفة وإهانة وذلة وعلة وقلة ومرض وفقر وفاقة ورياء ووباء وبلاء وزلزلة ومحنة وشدة في الدارين وإنك لا تخلف الميعاد اللهم ارفعني ولا تضعني وادفع عني ولا تدفعني وأعطني وأعطني ولا تحرمني وأكرمني ولا تهني وزدني ولا تنقصني وارحمني ولا تعذبني وانصرني ولا تخذلني واسترني ولا تفضحني وأثرني ولا تؤثر علي أحدا في أمر الدنيا والآخرة اللهم فرج همي واكشف غمي وأهلك عدوي وارزقني خير الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ما قدرت لي من أمر وشرعت فيه بتوفيقك وتيسيرك فتممه لي بأحسن الوجوه كلها وأصلحها وأصوبها فإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير يا من قامت السماوات والأرضون بأمره يا من يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا كثيرا يا
أرحم الراحمين ويا خير الناصرين والحمد لله رب العالمين.